ابو زيدان، شو صحتك؟ حياكم الله، اهلا وسهلا بكم. زيدان، شلونك؟ شو اخبارك؟ حياكم الله. الله يحفظك، الله يسلمك. مرينا لك البيت، قالوا جايبين المجمع هنا. اي والله، جيت للمجمع توني. قواك الله. قوة. شلونك؟ شو اخبارك؟ اهلا بكم، حياكم الله. الله يسلمك. السلام عليكم. السلام عليكم. شلونك؟ الله ابو زيدان، شلونك؟ اشتري، الله يحفظك. ابو زيدان، شلونك؟ حياك الله، اهلا وسهلا بك. وقف وقف حمود، حمود، جاي جاي. يلا يا مرخصتكم. حياك الله. روح شوي. شفت قدامهم تحكي. اخوي، ايش حكيت؟ انا اريد ان زين من عندك اخوي. ايش رايك؟ انا نعطيك ايش قد تريد؟ رايد لي 15 ورقه. 15 ورقه، بس تتحمل الورقه 15,000. اي والله، هذا شغلنا احنا. اقول لك واحد، انا اشد بهالعمال هاي 24 ساعه. اقول لك، هو هذا شغلنا، فدوى اروح لك. زين، هاي هي، بس هم تساعدني اذا تاخر شهر شيء. والله ما بيها مساعده. اي والله. هاي. هاي انا اعطيك الورق وسهله، تدلل. هاي خمسه، انا وانت كيف؟ سهله سهله، تدلل. هالعمود الفقر دائما. تدلل تدلل، بالسلامه ان شاء الله، تدلل، انا اعطيك. يلا حجي، انتظرك لو قدامهم. لا، انتظرنا على ما يرحون. يعني اروح انا؟ اروح انت بعد. يلا. حياك الله. يلا حجي. حياك الله، حياك الله. رخصتكم. حياك الله. شنو خطيه ابو شاب؟ شنو ابنك؟ ترى حالته تعبانه، عنده عائله ايش كبرها؟ اي اخوي، اعرف بي هذا من خطية. منطقتي، اعرف. يلا اخوان، انا اترخص. حياك الله. الله يحفظكم، الله يحفظكم. حياك الله، اهلا وسهلا بك. ابو زيدان، اخوي. ابيك تساعد، وهاي عندي موضوع اريد اسولف لك اياه، وجت فرصه بعد اياها. محتاج لي 15 ورقه، 20، وانت بعد تعرف الحاله، كلش محتاج يعني، وانا ما ادري، توني سمعت يا عمي شفت الساعه. اخوي، عادي، اقدر ادبر لك إي والله. 15 ورقه، بس اخوي انت تعرف هاي العالم وهاي. اي والله. فانا الورقه اخذ عليها 15,000. شلون؟ ايه. يعني تحمل انا فايز؟ احمل الورق، هذا مو فايز، هذا شغل على باب الله. ها؟ ما ادري، انا هيك عبالي يعني مساعده. والله اخويا، وينكم مساعده بهالوقت؟ والله انا لو ما متضايق ما اخذت هاي، حرام. اخويا والله. صار شويه الظرف كضاني يعني، ما هاي اخوي. اخويا ما نقدر، يعني شلون نشتغل؟ اخوي هاي قبول، بس انا الظرف خلاني هيك، انا ما اتوقع يعني نشتغل بالحرام بالفايز. اخويا مو حرام بالفايز، احنا قلت لا، لك أبو زيدان، فلوس. شلون؟ فلوس نبدل بفلوس، هم ما ترهم يا حبيبي، هم ما ترهم، يعني تبدل فلوس بفلوس. ما اعرف شو اقول لك، بس انا ما اتوقع عبال مساعده يعني جاي قلت لك يساعد. فدوى اروح لك، يعني شلون فتحت صيرفه وشلون فتحت غيره وفتحت غيره. الله يرزقك، بس ما اتوقع انا هيك يعني شغلك بالفايز او تشتغل هيك. لا، مو فايز هذا اصلا مو حرام. انا ما يعني هذا مو حرام. انا راح هاي اخذها. مساعده لكم، يعني هسه انت منين راح تجيب لك 15 ورقه؟ لو مو انا وغيري منين والله راح تجيب؟ صحيح، بس هي انا لو ما مضايق ما اخذ. لا اخوي. يعني لا، هي شويه شلون؟ بيها مثل ما تقول اشكال وحرام. شلون؟ لا بس انا أخوي، لا، متضايق ما ان فيها الظرف حرام. البيئه انا يعني يجبرني اخذ. لا أخوي، ايش عندك والله؟ انت ما قلت لي ايش عندك. فما اقدر اسولف لك، يعني ظرف قوي يعني. براحتك، انا اخوي الورقه نحملها 15. هاي اخوي، انا قبول، شو اسوي؟ مجبور. هاي. والله. هاي جد تريد؟ 20 سوي. 20 ورقه؟ إيه. سهل، انا ادبر لك شنو؟ المبلغ. مكاتبه هيجي؟ والله هي نسوي مكاتبه، بس بس انت أنت ما اليوم صاحبي، انت صاحبي، يعني همين. يلا هاي، الله يسلمك. يلا هاي، راح نسوي لك مكاتبه. بس اريدك توقع هنا. وقع هنا. هاي هي. اسمي هم تريده؟ هو بعد تعرف انا سنة اسمي. انا كتبت اسمك بعد هو، يلا وتوقيعك هذا. ويا كل شهر اذا ما تجيب لي فوق الورقه 15 راح تتراكم عليك. صار وزيدان، هاي. إيه. على اتفاق. لان احنا هذا اتفاقنا بعد. هاي. وحياك الله، وانا ادبر لك اياها. يلا مشكورين، الله يسلمك. السلام عليكم، حياك الله ابو مصطفى، شلونك؟ شلونك؟ اخويا، صار لك 3 اشهر ماكو. ابو زيدان، صار والله، بس الظرف شويه تعبان، اعطيك. اخويا، كذا اروح لك، 3 اشهر ما مطين، والفلوس صار عليك 30 مليون. والله بس شويه اخويا فتره. والله صار لك 3 اشهر ما مطيني. سلامة الله، حياكم الله. صار لك 3 اشهر ما مطيني. زيدان، صار يعني والله انت بس كل يوم شوية. اجيك تقول لي والله ما عندي. اي والله، هاي الفتره كلش يعني. اخويا، مشكلتك هاي 30 مليون ما تقدر تدبرها. اخويا، عندك بيت؟ زيدان، شو العلاقه البيت؟ اخويا، تزوجني اياها. زيدان، جاي تحكي بطالبة صغيرة 12 سنة عمرها. مشكلتك اخويا. جاي تحكي صار بزيدان. لك 3 اشهر ما مطين، كل ساعه تاجل بيت تاجل، انت ما تقدر تدبرها. زيدان، اخويا، بس مجال. عندك لليل حدك، اذا ما تعطيني فلوسي بالليل اتزوج بنتك. زيدان، فقط صل يلا. على محمد. لا، صل على محمد، شنو يا الحكي؟ لا، هاي مشكلتك، يلا اخويا. مع الاسف ابو زيدان. بالليل حدك اترس السجون بيك. مع الاسف والله، مع الله وياك. اخوي قواك الله. لو حلو حلو، شلونك؟ اخبارك؟ حجي شلونك؟ شنو تاخرت علي؟ اي حجي. إيه، ولد شهر شهرين يمه. ويا شهر شهرين. حجي انا وصلتك ترى. ويا ما وصلت نص، ترى وصلت. كمان عليك. لا، صار لا، لا. صار 15 مليون، ويا تحضر لي اياها. حجي بس اسمعني اسمعني. بالليل ماكو، اترس السجون بيكم. حضر لي حجي الفلوس. بس اسمعني. حضر لي الفلوس خويا. من اجيب؟ الله وياك. حجي صرت تحكي؟ بعد مرور 6 أعوام لم يبقى كل شيء على حاله. أبو مصطفى بسبب تراكم الديون أصبح مشرد هو وعائلته من مكان إلى آخر. لازم أبو زيدان مرض السرطان وأنفق كل ما يملك من ممتلكات وأموال في سبيل أن يتخلص من المرض، ولم يستطع، كان قدر الله أقوى. وأما أحمد الشاب المجتهد أصبح صاحب ممتلكات واستثمارات كثيرة، ثم حدث الغير متوقع. شلونك اليوم في الامتحانات؟ جاوبت؟ عافية والله. خليت لهم الشاق اليوم هذا؟ عافية بابا، عافية، عافية السبب. أمك وصلتنا على غرام. أنت رايح الغرام وكذا، تقدم اشتري ملابس كذا؟ إي تاخذ الملابس مترو مو هسه. تاخذين الملابس شوفها يقدرونها. وإذا صارت اليوم خلي ياخذون، وإذا ما صارت رجع. ها يا بابا؟ عافية وليد. عافية. السلام عليكم. السلام. جزاك الله حمودي. روح يا بابا. حياك الله، استر. والله تعبان. وش اخبارك؟ ها حمودي قواك الله. حياك الله لبي. هاي ثالث مرة اجي للمجمع ما القاك. خير من الله، مجمعات ومعارض. نعمة ربك هاي فرجها علينا والحمد لله والشكر. ويا وصلت لك اخبار عني اخر فترة، ما قالوا لك مريض؟ اي صحيح، الله شافيك ان شاء الله. ويا انا اعتذر عن اللي صار. اي الحمد لله والشكر. والله اخويا حالتي الصحية متدهورة ومريض. زين المطلوب مني انا شنو هسه حاليا؟ ويه الله رزقك وعندك خير من الله وجيتني وما رديتك، تتذكر لو لا؟ ما انا شبيد عليك يعني. ويا بس انا سهلت امرك، غير تسهل امري. صارت النبي مثلا؟ ترى على كيفك، انا من جيتك ذاك اليوم ترى اتذكرها كل شيء. من جيتك ذاك اليوم اول شيء حملتني هواي عليهن. خوش حكي؟ وخليتني سنتين لا 3 24 ساعة اشتغل وما الحق على مود اسدد مو الدين، اسدد التحميل اللي صار مضاعف عليه. ايش قد رايد؟ والله اخويا رايد لي مليونين. خوش حكي. بس بشرط، انا انطيك المبلغ بشرط، انا ابو حلال وما بدل فلوس بفلوس. انا ابو حلال، انا اخذ لين فايد. اخويا شا غير حرام. لا ما قلت لروحك حرام. اخذ لين فايده. ايه يتحمل مثل ما حملتنا لهن، بس بشرط. وتوقع لكم بيان هسه اوراق اجيب لك توقع لي بهن بشرط. هذا الشرط شو يقول؟ احملك عليهن توفيني اياهن وتوفيني التحميل، بس مو الي. تروح تصدق بهن للفقراء والمساكين وكون نشهد على هذا الشيء. الفلوس الزايدات ما اريدهن انا، اي ما اريدهن الحمد لله واشكر الله غانيني. اي تعطيهم الفقراء مساكين ناس محتاجتهن، تنطيهم التحميل وكل تاخير يتسجل، والاوراق والكمبياله موجوده توقع عليها. عاجبك هذا الحكي؟ غير هذا الحكي ما عندي. السلام عليكم. ابو علي شلونك؟ شو اخبارك؟ شلونك؟ شو اخبارك؟ شنو اشتريت؟ لا لا خلينا لا لا انا لما تجيت ابو علي حياك الله ابو علي، شلونك؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله مرتاح. الحمد لله بخير، انت شلونك؟ الله يخليك. الوليدات شلونهم؟ صافي بس مو من صدق. اي والله. ربي يحفظك. شلونك اخبارك؟ الله يحفظك. الله يخليك، الله يحفظك. حمودي شنو ابو زيدان شو طلع ضايج؟ ابو زيدان مختلق مختلق احسن. بابا عاش ايدك. يلا هاي. اي حبيبي. اي مختلق ابو زيدان. ابو زيدان كان يمي مريض. وبيا ذاك المرض الخبيث ويا ومحتاج له كم فلس. ابو زيدان هذا اللي عنده خير من الله. بيها فلوس صارت؟ ايه اللي عنده خير من الله. اللي تروح على كم فلس يحملن عليك ويخليك 20 سنه. مش عجب مش عجب ايش صار؟ لاعب بيجرى. يجيب فلوس عمليات وهند ويوميا بدوله. يوم بالهند، يوم بروسيا، ما خلى له مكان يعالج. هو خاف يشتغل بالحرام اخوي. اخوي هو يشتغل بالحرام، حكي بيناتنا. شوف المهم اخوي دارت بيه الدنيا. وهسه واصل موت، انا اعطيته الفليشات، ادري بيه ما يظل يموت. اعطيته الفليشات، قلت له من ابويا صدق بيهن على الفقرة وحملته ما حملني. لا. ودائما قلت له بس تعطيني الفقرة. اي عرفت ايدك. الله يخليك ابو علاوي. شاي شاي، جيب لنا هنا، جيب لنا شاي.